اقعد من الحوض للمنيو. والله ما انت بسهل ابد. ابو عزوز ارسل لي location، قال تعال عازمك على الغداء، عاد بشوف ايش عنده. هذه كبسة اللحم، هذه كبسة الدجاج، لكنه في خلطه سرية دائما احنا نسويها انا والشباب، اللي هي الخلطة هذه. قبل ما تشوف، شوف هنا مكتوب تعليمات. طريقه الوصفة. ايه، تعليمات من ابو عزوز. اول شيء تاخذ الزبادي، بعدها تاخذ الشطه وتحط الشطه على الزبادي، تاخذ الله يسلمك نص ملعقة من الكمون وتحطه على الزبادي، واخلطه عليك بالف عافية. اخيرا عقب كل الكرشات لقينا كبسة بمطعم. ما بغينا. والله يهي ترفه قطعة الحما، يا ساتر، والله يهي مايعة. حطنا ابو عزوز من الخلطة. ابشر بالخلطة، ابشر بالخلطة. اهم شيء ذي بصل مقرمش، هذه لقمة السعادة. بعذر ربعك بالاستراحة يمدحون. الحين لا ترسل ال location، اجل هزبر على طول. خلطة تفوز، حط حط، والله هي حلوة. يا شربي. يا سلام مع البصل المقرمش. تمتيرة الرياض ما راح تعبها. والله ما راح تعبها. الحين نحول على الدجاج. خلطة يا ابو عزوز، قطعة الدجاج الماية، اهم شيء زيد لي خلطة يا وحش. ابشر بي. يا سلام. والله عساك بالله. حاولت ادور ملاحظات عجزت. كبسة الاستراحة صدق زلنا جت بوقتها على الشتوية، صدق تستاهل التجربة. أدل اطلع نتيجة. اي والله حلوة.